واش وجاده عندهم شي عقده مع هاد الجزائر؟ عاشوا معاهم بزاف، هما اللي وكلوهم شربوهم وخبعوا لهم بن بله وبوخروبه، هما اللي عاونوهم في كانوا كيحرموا راسهم من العيد الكبير من الجلود وكيبيعوهم وكيعطيوهم المصاريف. شفتوا شنو ردوا لنا؟ 50 عام هما كيصرفوا على البوليخاريو. شفتوا السلاح ديال ايران اللي كيضرب في العيون والدخله؟ ما فهمتش يا اخي، ياك هي الجزائر لعبه مع هولندا، اش من دخله عندك انت المغربي؟ اش من عقده فيك؟ ديك عقده البراني ما غاديش تزولها. نتحداك الا كان اتحاد طنجه او لا الرجاء او لا الوداد مشات لعبت في وجده كنتي تستقبل هذا الاستقبال هذا، كنتي تلبس التاكيته زعما شي فريق وتمشي تشجعو هيدا، بربي ما تمشي. بالحق ملي هما الجزائري دوس كتبقى دائما عقده البراني، وبالخصوص ديال اللي مولوا البوليخاريو 50 سنة واللي خانوا 3 ديال الملوك ديالنا. والله ما بغات تفهم لي هادشي هذا بالله. اصاحبي اخاك المغربي جارك ولد بلادك ولد المملكة، وملي تسالي من هاد الناس هادو كاملين وهاديك الساعة مشي شوف شكون اللي كان معاك في معركة وادي المخازن ومعركة الزلاقه وفي معركة اسلي ملي خنا عبد القادر عبيقه الجزائري. ربي عطانا العقل وخلقنا تحت راية الله الوطن الملك، وعاش الملك.